صافي، علاش كاعين دابا؟ ما كانش علينا نخسروا، واللي عطى الله عطاه. وزيدون فين عمرنا وصلنا لهاد ال niveau؟ ولكن ا coach راه كنا رابحين وكان بالامكان ديالنا نربحوا. ايوا ما مكتابش ولدي، نتوما درتو اللي عليكم وقدر الله كيتصرف. وانا راه بغيت نعرف السبب علاش خسرنا، وانت هو السبب رقم واحد. انا coach، انا راه كاع ما كنت لاعب. ايوا راك كنتي لاعب كون ربحنا، راه انت هو اللي كنشدو بك الميزان، وبلا ما تقول لي رجعنا اللور ولا شي. دابا coach صافي حنايا خسرنا. شكون اللي قال لك خسرنا؟ القجع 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 والقجع، مالكم؟ والله ما مالنا شي حاجة. ايوا شكون اللي قال لكم حنا خسرنا؟ وحنا وصلنا للنصف النهائي وربحنا احسن هداف اللي كنا كنقلبوا عليه حياتنا كاملة في كره القدم المغربية، وربحنا احسن فرفاره في ال terrain، ها، وربحنا الطاولة والجريده. هادشي كامل وكتقولوا لنا حنا خسرنا. حنا ما خسرناش، ما خسرناش. يلا السلام عليكم. وجيبوا البرونزيه، غنجيبوها ان شاء الله، وسير كون هاني. دراري ما خصناش نرجعوا بيدينا خاوي، راه الماتش صعيب حكيم، وما صعيب والو الله يهديك. انا عام طحنا كاع مصر، ومصر صاحبي عاوتاني مصر، يا خرابي. اني يا مصر خوتنا وديما تيدعمونا، حنا غادي نتقاتلوا واللي ربح الله يسهل عليه. راه علاش يديتك ما طالعاش ما طالعاش. انا قطع. عرفتي ملي تمشيو تجيبوا البرونزيه الدراري نكعى معاكم.